اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا
وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر
وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وصحة في الجسد وسعة في الرزق.